أصعب حاجة إنك تتعب وما تلاقيش نتيجة، واللي أصعب من كده المقارنات وجلد الذات اللي بيجوا بعدها. وفي الفيديو ده مش هنتكلم عن إزاي تبقى ناجح، لكن نظرتك لمعنى التعب والنجاح هتتغير. ساعات ممكن يجي في بالنا هو ليه بنسمع دايما إن ربنا يقول للشيء كن فيكون، بس في حياتنا كل حاجة بتاخد وقت. يعني مثلا قصة السيدة مريم عليها السلام، ربنا بكلمة واحدة كن فيكون رزقها بسيدنا عيسى عليه السلام. بس لو جينا نشوف اللي حصل، كان في سنين صبر وإعداد قبل المعجزة. عاشت في المحراب بعيدة عن الناس، بتتربى على عبادة ربنا. يا مريم اقنتي إلى ربك واسجدي واركعي مع الراكعين. أمر ومعاه ثقة وصبر. فضلت مستمرة سنين من غير أي نتيجة واضحة، وما عندهاش غير يقين واحد إنها على الطريق الصح. وبعد سنين ربنا ورانا المعجزة. فعشان كده بقى ربنا بيقول إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. يعني المعادلة مش هتتعب بتساوي هتنجح، لأ، المعادلة إنك تستمر على الصح وتصبر، وبعد كده النتيجة مش بتاعتك، انت عليك السعي والنتيجة بحكمة ربنا. وممكن تقولي دلوقتي يا عم ما احنا سمعنا الآية دي كتير، ما احنا عارفينها. طيب طالما احنا عارفينها، ليه مش بنطبقها في شغلنا ونطور من نفسنا حتى لو مفيش نتيجة فورية؟ وليه ما نطبقهاش مع أولادنا ونبطل نعاقبهم على النتيجة ونقدرهم على مجهودهم اللي تعبوا فيه بجد؟ وليه ما نطبقهاش على نفسنا كمان ونبطل جلد ذات؟ ولو رجعنا لعادة سيئة، بدل الشعور بالخزي نتعلم ونقوم ونكمل ونصبر، وبإذن الله النتيجة هتيجي.